بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم راح أشرح Principles of Accounting 101 Chapter 8 Reporting and Analyzing Long-Term Assets. What are plant assets؟ لها عدة خصائص. أولها أنها tangible in nature، ملموسة محسوسة، لها physical appearance، actively used in operations، تستخدم بشكل مستمر في عمليات الإنتاج، expected to benefit future periods، يتوقع أنها ستكون ذات فائدة في الفترات المستقبلية، called property plant أو equipment، لها عدة مسميات. plant asset هي نفسها ال property، البلانت أو equipment. plant asset قيمتها تتناقص over its useful life، decline in asset value over its useful life، يعني على مدى حياة هذا الأسيت قيمتها ستتناقص. فنحسب قيمتها بداية عند الأكوزيشن أو عند الشراء، فرح نحسب الكوست اللي دفعناها للحصول على هذا الأسيت، ثم allocate cost to periods benefited، راح نوزع أو نوجد الكوست حسب أو in reference للperiods اللي استفدنا من هذه الأسيتس فيها. فهي إذا ماشين واستخدمناها من شهر مثلا 1 لشهر 3، فهذه البيريود اللي احنا استفدنا فيها من هذه الماشين. النقطة الثالثة account for subsequent expenditures، اللي هي المصاريف الزائدة، ممكن تكون taxes، fees من أي نوع. والخطوة الرابعة record disposal، يعني بيع. فالacquisition راح يكون buy عند الشراء، والdisposal راح يكون عند البيع أو selling. Land and buildings. Land is not a depreciable asset, but land improvements are. احنا ما نقدر نعتبر انه اللاند هي asset ذات قيمة متناقصة على مر الزمن، فلذلك احنا ما نقدر نحسب لها depreciation cost. لكن اللاند improvements أي تحسينات نأديها على هذه اللاند لها depreciation cost وتعتبر depreciable asset. the cost of buildings include many costs. تكلفة المباني لها تفرعات، فطبعا بداية بالpurchase price سعر الشراء، وممكن يكون title fees برضو، attorney fees إذا تعاملنا مع محاميين، taxes والbrokerage fees cost of purchase or construction إذا احنا اشترينا أرض ورح نبني مبنى عليها، فلذلك رح ندفع تكلفة الكونستراكشن. الماشينري and equipment من الcosts اللي تعود للماشينري and equipment، طبعا purchase price سعر الشراء، التاكسس الضرائب، transportation charges نفقات النقل، insurance while in transit التأمين بينما الماشين أو equipment ما زالت في الشحن، installing assembling and testing فنفقات التركيب، التجميع إذا الماشين تجي مفككة، والتستنج للتجريب. Lump sum asset purchase. The total cost of a combined purchase of land and building is separate on the basis of their relative market value. يعني التوتال كوست القيمة الكلية لعملية شراء للاند اند building لأرض ومبني عليها أساسا ستكون separated متفرقة on the basis على أساس relative market values القيمة النسبية في الأسواق. فمثلا هنا on January 1st Matrix Inc. purchased land and building for 200,000 cash. The appraised values are building بقيمة 162,500 وland بقيمة 87,500. فهما في يناير الأول ماتريكس اشترت land and building land أرض ومبنى بسعر كلي total cost 200,000 cash. The appraised values القيمة المقدرة للبيلدينج كانت ب 162,500 ولللاند كانت بقيمة 87,500,000. السؤال how much of the 200,000 purchase price will be charged to the building and the land accounts، يعني بالجنرال جورنال كم الكمية اللي راح تكون محددة
للbuilding account وكم راح تكون محددة للland accounts. طريقة حسابها جدا سهلة. بداية نقوم بعملية جمع للappraised values، فكانت 87,500 زائد 162,500، فالناتج راح يكون 250. الخطوة الثانية أنه نقوم بعملية قسمة للappraised value للland على التوتال، وموضح في هذه الخطوة، فالناتج هو 35% للحصول على النسبة. وبرضو للبيلدينج، فالappraised value للبيلدينج نقسمها على التوتال، موضح في هذه الخطوة هنا، الناتج كان 65%. ثم نقوم بعملية ضرب بين B و C، ف 35% ضرب ال purchase value كان 200، الناتج 70,000 هذا لللاند، و 65% كانت ال value of building راح نضربها ب 200 اللي هي ال purchase price، راح تكون 130,000 للبيلدينج. طبعا الناتج للapportioned cost لازم يساوي الناتج أو سعر الشراء الأساسي اللي هو 200,000. Depreciation is the process of allocating the costs of a plant asset to expense in the accounting period benefiting from its use. فهي عملية of allocating the cost، تحديد التكلفة of a plant asset to expense لحسابها أو صرفها in the accounting periods benefiting from its use، في الفترات أو فترات المحاسبة اللي استفادت من هذه ال plant asset. فممكن نشوف انه بالبالانس شيت تكون التكلفة الموجودة هي الاكوزيشن كوست او تكلفة الشراء بدون او قبل استخدام البلانت اسيت، ثم نقوم بعملية الكوست الوكيشن لنحصل على الاكسبنس اماونت او الكوست بعد الاستخدام، وهي التي توضع بالانكم ستيتمنت. فراح نلاحظ انه بالبالانس شيت راح يكون في مدخلين، واحد للايكويبمنت نفسها مثلا، والثاني راح يكون accumulated depreciation للايكويبمنت هذه. أما بالإنكم ستيتمنت فراح يكون في عملية طرح بين الكمية الأصلية للإيكويبمنت ناقص ال accumulated depreciation، وراح تكون هي الإكسبنس المسجلة. Factors in computing depreciation. The calculation of depreciation requires 3 amounts of each asset، يعني لكل asset راح يكون في 3 كميات نحتاجها لحساب ال depreciation. الكمية الأولى هي الكوست التكلفة، الكمية الثانية هي salvage value القيمة المتبقية بعد استخدام الأسيت، والقيمة الثالثة هي useful life عدد السنوات المفيدة اللي ممكن نستفيد فيها من هذا الأسيت. Depreciation methods في 3 methods. الأولى straight line، ألقينا عليها نظرة بشابتر سابق أظن شابتر 3. هي assumes that useful life تتناقص بشكل مستمر على خط مستقيم. Second method units of production، نتعامل مع وحدات الإنتاج. والميثود الثالثة هي declining balance أو الرصيد المتناقص. straight line method طريقة الكمبيوشن سهلة جدا. الcost minus salvage value divided by the number of years أو useful life. فمثلا لنفترض انه الكوست للإكويبمنت هي 5000 والسالفج فاليو هي 5000 واليوزفul لايف هي 5 years، كلها تكون معطيات بالترانزاكشن. فالdepreciation expense per year راح تكون 9000. بالنسبة للجورنال انتري سهل جدا. المدخل الأول depreciation expense debited 9000 دائما debited لأنه الإكسبنس دائما debited، ويرافقها المدخل الثاني accumulated depreciation، ومهم أنه نوضح أنه للإيكويبمنت برضو 9000 بس credited. احنا أوجدنا depreciation expense per year كانت 9000، فرح نبدأ بكتابة قيمة الماشينري أو الإكويبمنت نفسها بالبوك فاليو كانت 15 أو 50,000 عفوا، ونبدأ بالسنة الأولى اللي هي 2011 أو سنة الشراء. فالdepreciation expense راح تكون 9000 زي ما قلنا، والaccumulated depreciation راح يكون 9000 برضو. فراح نقوم بعملية طرح 50,000 minus 9000 راح تكون 41,000.
ثم للسنة اللي بعدها 2012 depreciation expense راح تكون 9000 برضو. accumulated depreciation راح يكون 18000 اللي هي 9000 من السنة اللي قبلها و 9000 من هذه السنة، و 41000 minus 9000 راح تكون 32000. ثم السنة اللي بعدها 2013 again depreciation expense 9000. accumulated depreciation راح تكون 18000 plus 9000 27000. 32000 minus 27000 راح تكون 23000. السنة الرابعة 2014 راح تكون depreciation expense 9000. accumulated depreciation راح يكون 27000 plus 9000 equal to 36,000. والbook value راح تكون 23,000 minus 9,000 راح تكون 14,000. والسنة الأخيرة اللي هي 2015 depreciation expense راح تكون 9,000. accumulated depreciation راح يكون 36,000 plus 9,000 اللي هي 45,000. و 14,000 minus 9,000 راح يكون 5,000 للbook value. نوقف هنا لأنه هذه السالفج فاليو اللي كانت معطاة بالسؤال 5000. لحساب الديبريشيشن ريت راح نقسم 100% على عدد السنوات كان 5 years يساوي 20% per year. الميثود الثانية كانت units of production method التي تعتمد على وحدات الإنتاج. لها خطوتين. الخطوة الأولى نحسب depreciation per unit عن طريق هذه الفورمولا اللي هي cost minus salvage value divided by total units of production. فالكوست راح تكون معطاة بالسؤال، salvage value راح تكون معطاة بالسؤال، والtotal units of production أو مجموع وحدات الإنتاج راح يكون برضو معطاة بالسؤال، فلذلك حساب مباشر. ثم الخطوة الثانية نحسب depreciation expense عن طريق انه احنا نضرب depreciation per unit اللي اوجدناه بالخطوة الاولى ضرب number of units produced in the period، عدد الوحدات التي تم انتاجها في فترة زمنية محددة. فنشوف الترانزاكشن. On December 31st, 2011, equipment was purchased for 50,000 cash. The equipment is expected to produce 100,000 units during its useful life and has an estimated salvage value of 5,000. معطيات إضافية: if 22,000 units were produced in 2011, what is the amount of depreciation expense? أول شيء نحلل المعطيات. فعندنا 50,000 هذه الكوست، وعندنا السالفج فاليو 5,000، و total units of production هو 100,000. عن طريق هذه المعطيات راح نحسب depreciation per unit اللي هو الخطوة الأولى، ثم راح نستخدم المعطى الإضافي اللي هو 22,000 units لإيجاد depreciation expense بالخطوة الثانية. فلذلك الخطوة الأولى زي ما قلنا depreciation per unit راح يكون 50,000 اللي هي كانت الكوست minus 5,000 اللي هي salvage value divided by 100,000 units لأنه هذا كان total units of production. راح يكون الناتج 0.45 per unit. ثم الخطوة الثانية حساب depreciation expense. فإحنا راح ناخذ الناتج اللي أوجدناه 0.45 per unit times 22,000 اللي هو كان المعطى الإضافي، فالdepreciation expense راح تكون $9,900. احنا اوجدنا depreciation expense 9,900 بالخطوة السابقة. راح نبدأ بكتابة 50,000 اللي هي كانت ال cost of equipment بالbook value، ثم سنبدأ بالسنة الأولى أو سنة الشراء كانت 2011، وعدد الوحدات كان 22,000 معطى بالسؤال. فلإيجاد depreciation expense راح نضرب عدد الوحدات ب 0.45 والناتج راح يكون 9,900. فالaccumulated depreciation راح يكون 9,900. راح نقوم بعملية طرح بين الbook value والaccumulated depreciation. ف 5,000 أو عفوا 50,000 minus 9,900 راح يكون 40,100.
ثم للسنة اللي بعدها 2012 عدد الوحدات 28,000 يكون معطى بالسؤال. نقوم بعملية ضرب ب 0.45 راح يكون الناتج 12,600. الأكيوميليتد ديبريشيشن راح يكون عملية جمع بين ال 9,900 و 12,600. الناتج راح يكون 22,500. أما البوك فاليو فراح يكون 40,100 minus 12,600 اللي هي 27,500. للسنة اللي بعدها 2013 ما في عدد وحدات، ما في depreciation expense، بما يعني انه equipment لم يتم استخدامها في سنة 2013، فلذلك accumulated depreciation والbook value راح تكون ثابتة نفس السنة السابقة. ثم السنة اللي بعدها 2014 عدد الوحدات 32,000 يكون موفر بالسؤال، نضربه ب 0.45 راح يكون 14,400. الأكيوميليتد ديبريشيشن راح يكون 22,500 من السنة السابقة زائد 14,400 راح يكون 36,900. البوك فاليو راح تكون 27,500 minus 14,400، الناتج راح يكون 13,100. والسنة اللي بعدها 2015 عدد الوحدات راح يكون 18,000، نضربها ب 0.45 راح تكون depreciation expense 8,100. نجمع ال 8,100 بال 36,900 راح يعطي الناتج 45,000 هي ال accumulated depreciation. والbook value راح تكون 13,100 minus ال depreciation expense 8,100، الناتج راح يكون 5,000. ونوقف هنا لأنه هذه السالفج فاليو. الميثود الثالثة declining balance method. هنا يوضح أنه في السنوات المبكرة إذا كانت ال depreciation expense مرتفعة فال repair expense أو تكاليف الإصلاح راح تكون منخفضة. أما في السنوات المتأخرة إذا كانت ال depreciation expense منخفضة فتكاليف الإصلاح أو ال repair expense راح تكون مرتفعة، فهي مجرد logic. Double Declining Balance Method، هذه الطريقة على مدى 3 خطوات. الخطوة الأولى نقوم باستخدام Straight Line Rate Formula اللي هي 100% تقسيم عدد السنوات أو useful life. فبالمثال اللي كنا نشتغل عليه من بداية السلايدات 100% تقسيم 5 هي كانت useful life، فالstraight line rate هي 20%. بعدين نطبق الدبل declining balance rate، فاحنا راح نضرب الstraight line rate اللي أوجدناها ب2 لذلك سميت دبل، فلذلك 20% اللي أوجدناها بالخطوة الأولى ضرب 2 راح تكون 40%. الخطوة الثالثة هي حساب ال Depreciation Expense، فالفورمولا هي استخدام الناتج اللي أوجدناه بالخطوة الثانية اللي هي Double Declining Balance Rate ونضربه ب Beginning Period Book Value اللي يكون معطى بالسؤال. فإحنا أوجدنا Double Declining Balance Rate كانت 40%، وال Beginning Period Book Value بالمثال اللي إحنا قاعدين نشتغل عليه كان 50,000، فلذلك ال Depreciation Expense راح تكون 20,000 for 2011 أو أول سنة. فهنا لحساب ال Depreciation لسنة 2011 راح نقوم بضرب ال 40% اللي أنتجناها من Double Declining Rate ضرب ال Beginning Balance بال Book Value كانت 50,000، فراح يكون الناتج 20,000 هذه ال Depreciation Expense. طيب للسنة اللي بعدها 2012 depreciation راح يكون 40,000، لكن البوك فاليو أو البالانس بالبوك فاليو راح يكون القيمة الأساسية ناقص depreciation expense، فلذلك راح تكون 30,000. نضرب 30,000 بال 40% راح تكون 12,000، وهذه depreciation expense ل 2012. فممكن نكملها هنا 2011 أوجدنا depreciation expense 20,000 عن طريق ضرب البوك value times ال 40%،
فأوجدنا depreciation expense again كانت 20,000 اللي هي برضو ال accumulated depreciation. للسنة اللي بعدها 2012 البوك فاليو راح تكون 50,000 minus depreciation expense 20,000 فالناتج راح يكون 30,000 نضربها بال 40% نحصل على depreciation expense اللي هي 12,000 وال accumulated depreciation راح يكون 20,000 plus 12,000 يعطي 32,000. والبالانس أو البوك فاليو راح تكون 30,000 minus 12,000 18,000 الناتج. اللي بعدها 2013 راح يكون البوك فاليو 18,000 times 40% راح يكون الناتج 7,200 ونجمعه مع 32,000 لنحصل على ال accumulated depreciation ونطرح البوك فاليو اللي هي كانت 18,000 minus 7,200 لنحصل على البوك فاليو 10,800. للسنة اللي بعدها 2014 10,800 رح نضربها بال 40% رح يعطينا 4,320 4,320 نجمعها مع 39,200 اللي هي accumulated depreciation للسنة اللي قبلها يعطينا الناتج 43,520 ونطرح 10,800 من 4,320 يكون البوك فاليو 6,480. احنا ما نقدر نعتبر البوك فاليو اللي اوجدناها بسنة 2015 لانها اقل من السالفج فاليو اللي هي 5,000 فلذلك راح نقوم بالتعديل adjusting فاحنا لازم نحافظ على قيمة ال 5,000 بالسنة الأخيرة بالتالي ال accumulated depreciation المفروض يكون 45,000 فلذلك لتحديد ال depreciation expense راح نقوم بعملية طرح بين ال 43,520 وال 45,000 راح يعطينا الناتج 1,480 وهذا هو ال depreciation expense. هنا note we usually must force depreciation expense in the last year so that the book value equals salvage value. انه عادة احنا نفرض وال depreciation expense للسنة الأخيرة لأنه لازم توافق salvage value. book value لازم توافق salvage value. Partial year depreciation. Calculate the straight line depreciation on December 31st, 2011 for equipment purchased on June 13, 2011. The equipment costs 75,000, has a useful life of 10 years and an estimated salvage value of 5,000. فإحنا أولا رح نحسب ال depreciation اللي هي ال cost 75,000 minus ال salvage value 5,000 ونقسمها بال number of useful years أو useful life اللي هي كانت 10 الناتج رح يكون 7,000 but لكل أو لسنة 2011 كاملة لكن التسجيل رح يكون on December 31st وعملية الشراء حصلت في تاريخ أو في نهاية شهر جون فلذلك رح نقوم بتقسيم هذه الكمية على عدد الأشهر اللي هو 6 على عدد الأشهر في السنة اللي هو 12 فلذلك الديبريشيشن ل6 أشهر أو من جون 13 لديسمبر 31st رح يكون 3,500. Change in estimates for depreciation. On January 1st, 2011, equipment was purchased that cost 30,000, has a useful life of 10 years and no salvage value. During 2014, the useful life was revised to 8 years, total 5 years remaining. يعني في تاريخ يناير 1 2011 اشتروا معدات بقيمة 30,000 لها useful life بعدد 10 سنوات وما لها salvage value لكن خلال 2014 تم إعادة حساب ال useful life وتغييرها لعدد 8 years بدل 10 years فمن 2011 ل 2014 في 3 سنوات لذلك 5 years remaining بقي 5 سنوات من 8 اللي هم عدلوها
calculate depreciation expense for the year ended December 31st 2011 using the straight line method. فراح تكون هذه هي الفورمولا: book value at the date of the change minus salvage value at the date of the change dividing by remaining useful life at the date of the change. فنشوفوا هنا ال asset cost أساسا هي كانت 30,000. ال accumulated depreciation ل 2013 هو 9,000 30,000 per year لمدة 3 سنوات. و remaining book value هي 21,000 و dividing by the remaining life قلنا انها 5 years. ف 21,000 divided by 5 years راح يكون الناتج 4,200 وهذا هو revised annual depreciation. فلازم ندخل التعديل في الجنرال جورنال entry بداية بالتاريخ December 31st. كالمعتاد نبدأ بالdepreciation expense 4,200 debited و accumulated depreciation بعنوان ال equipment credited 4,200. Reporting depreciation on the balance sheet. نقوم بتعداد ال property, plant and equipment. ففي land and building, machinery and equipment, office furniture and equipment, land improvement وكل الكميات تكون معطاة بالسؤال ومجموعها هو 575,000. ونطرح منها ال accumulated depreciation راح يكون لل equipment غالبا. فال depreciation amount كانت 122,000. فالnet property أو net asset هو 453,000. بالنسبة لل additional expenditures غالبا تكون إما أنها capital expenditure مصاريف زيادة بالنسبة للكابيتال أو مصاريف زيادة بالنسبة للrevenue. كيف نعرف أو نفرق؟ الكابيتال expenditure راح تكون reported on the balance sheet والrevenue expenditure راح تكون reported on the income statement. هذا ينتمي للrevenue and capital expenditure. إذا كانت المصاريف للسنة الحالية فراح تعتبر revenue فممكن تكون maintain فممكن تكون ordinary repairs. ماذا ينتمي للrevenue expenditure والcapital expenditure؟ إذا كانت expenditures أو المصاريف للسنة الحالية فرح تكون revenue expenditure. إذا كانت على أو مثلا long term تحسينات للbuilding أو الland أو to maintain the production conditions فهي رح تكون capital expenditure. Disposal of assets example هنا. On September 30th 2011 Evans Company sells a machine that originally cost $100,000 for $60,000 cash. The machine was placed in service on January 1st 2009. It was depreciated using the straight line method with an estimated salvage value of $20,000 and a useful life of 10 years. بداية رح نبدأ بحساب ال annual depreciation. فرح يكون ال 1,000 اللي هي ال original cost minus ال salvage value divided by the number of years كما هو موضح هنا. 100,000 minus 20,000 divided by 10 years. ال annual depreciation هو 8,000. ثم رح نحسب ال depreciation to September 30th تحديدا. فرح يكون 9 divided by 12 أو 9 على 12 اللي هو عدد الأشهر من يناير إلى سبتمبر 9 divided by 12 times 8,000 اللي هي أوجدناها بالannual depreciation. فرح تكون الكمية 6,000 وهذه هي اللي رح نستخدمها بالجنرال جورنال entry. نبدأ بالتاريخ September 30th وكالعادة نبدأ بالdepreciation expense 6,000 debited لأنها expense ويرافقها accumulated depreciation بمسمى الماشين وكانت برضو 6,000 بس credited. ثم نحسب ال book value of the asset. فكانت ال cost الأساسية 100,000. ال accumulated depreciation راح يكون
6000 اللي هي ل3-4 سنة اللي هي لحد سبتمبر، ورح نضرب 3 سنوات ب8000 اللي هي الانnual depreciation ب3 سنوات من 2009 to 2011. الناتج رح يكون 30,000. عملية طرح مباشرة، الناتج 70,000. هذا هي البوك value. Determine gain or loss on disposal. فإحنا شفنا الحالات إذا كان الكاش أكبر من البوك فاليو، إذا كان الكاش أصغر من البوك فاليو، وإذا كان الكاش مساوي للبوك فاليو. فإحنا استخرجنا البوك فاليو كانت 70,000، ومن الترانزاكشن نفسه الكاش received أو بعناها بقيمة 60,000، فالفرق هو 10,000 وهي تعتبر loss لأنه إحنا بعناها بمقدار أقل من البوك فاليو لها. To record the disposal in the journal رح نبدأ بالتاريخ سبتمبر 30. رح نبدأ بالكاش لأنه تلقينا كاش عند البيع بقيمة 60,000 debited، ورح نسجل ال accumulated depreciation أو بعنوان الماشين كانت أو أوجدناه بقيمة 30,000، ورح نسجل برضو loss on disposal of the asset كانت 10,000 أوجدناها بالخطوة السابقة، وتكلفة الماشين الأساسية كانت 1,000 هي راح تكون credited. Natural resources cost determination and depletion. فnatural resources الموارد الطبيعية زي مناجم الفحم مثلا ما نقدر نعطيها depreciation، لا نعطيها مسمى ثاني اللي هو depletion. فكيفية حسابه خطوتين. الخطوة الأولى نحسب ال depletion per unit، فهو راح يكون ال cost minus salvage value divided by total units of capacity. والخطوة الثانية راح تكون ال depletion expense، فراح نستخدم ال depletion per unit اللي استخرجناه بالخطوة الأولى ونضربه بعدد الوحدات المستخرجة والتي تم بيعها في الفترة الزمنية. مثال على depletion of natural resources. Apex Mining acquired a tract of land containing ore deposits. Total costs of acquisition and development were 1 million, and Apex estimated the land contained 40,000 tons of ore. During the first year of operations, Apex extracted and sold 13 tons of ore. فعندنا شركة أيبكس منجم أيبكس حصلت على قطعة من الأرض containing ore deposits تحتوي على مواد خام، فكانت التكلفة للحصول عليها والdevelopment كانت بمقدار 1,000,000، وأيبكس قدرت أنه هذه الأرض تحتوي على 40 طن من المادة الخام. وخلال السنة الأولى من الإنتاج أيبكس extracted حصلت وباعت على 13,000 طن من الأور. فالخطوة الأولى لحساب ال Depletion Expense هي Depletion per unit، فرح نستخدم الفورمولا اللي هي 1 million اللي هي كانت ال cost minus salvage value ما لها salvage value land، و divided by total units of capacity اللي هي ال estimated 40,000 tons. فكان ال depletion per unit يساوي لي 25 per ton. الخطوة الثانية نحسب ال depletion expense، فنستخدم ال depletion per unit اللي أوجدناه بالخطوة الأولى 25 per ton ونضربه بعدد الوحدات التي تم إنتاجها في السنة كانت 13,000، والناتج أو ال depletion expense هي 325,000. نوع ثاني من ال assets هو ال intangible assets عكس ال plant assets اللي كانت tangible. فال intangible assets non-current assets without physical substance ليس لها مظهر غير ملموسة غير محسوسة، ليس لها physical appearance. often provides exclusive rights or privileges عادة توفر مزايا أو حقوق خاصة لشخص أو شركة واحدة. usually acquired for operational use عادة نحصل عليها
أو نستخدمها للإنتاج. وال useful life is often difficult to determine، وعادة ال useful life صعب إنه إحنا نحددها بشكل واضح، مثل ال patents، ال copyrights، ال leaseholds، وال goodwill، trademarks، trade names، ال franchises، ال licenses، كل هذه intangible assets، وتنتمي لها الخصائص الأربعة اللي ذكرناها في السلايد السابقة. Patents, the exclusive right granted to its owner to manufacture and sell a patent item or use a process for 20 years. A patent is generally amortized using the straight line method over its useful life not to exceed 20 years. فإيش هي البيتنتس؟ ممكن نقول إنها هي شهادة براءة اختراع أو license ممكن. فهي exclusive right، حق خاص للمالك أو للحاصل على البيتنت بأنه ينتج ويبيع الitems أو يستخدم process معينة لأقصى حد 20 years. A patent is generally amortized. إحنا ما نقدر نطبق قوانين ال depreciation على ال intangible assets، فلذلك نعطيها مسمى ال amortized ونستخدم ال straight line method over its useful life، طبعا ما يتعدى 20 سنة. فمثلا Matrix Inc. purchased a patent for 10,000. The patent is expected to have a useful life of 10 years. فنقسم 10,000 على 10 years راح يكون 1,000 per year. هذه ال amortized expense ونسميها أو نعطيها لقسم البيتنت، راح تكون debited بما أنها expense بقيمة 1,000، ويرافقها accumulated amortization بمسمى البيتنتس بقيمة 1,000 credited. زي لما كنا نتكلم depreciation expense و accumulated depreciation، نفس الحاجة لكن الكلمة اختلفت من depreciation ل amortization. هنا مجرد تعريفات للcopyright وللleasehold. الcopyright the exclusive right to publish and sell a musical, literary or artistic work during the life of the creator plus 70 years. يعني هي حقوق النشر سواء كانت أعمال فنية أو كتب وما إلى ذلك أو موسيقى خلال حياة المؤلف أو صاحب الآيتم أو الورك، بالإضافة إلى 70 سنة بعد وفاته. أما leasehold هي the right the lessor grants to the lessee under the terms of a lease. Most leases have a determinable life. هي الليس هي زي العقود ممكن نقول للتأجير، فهي الحقوق اللي يعطيها المؤجر للمستأجر تحت التيرمز المكتوبة في العقد. وكذلك يتبع ال intangible leaseholds improvement, franchises and license, trademarks and trade names. leasehold improvements اللي هي ال alterations التعديلات أو التطويرات على العقد أو leased property. فمثلا إعادة صبغ أو دهان البيت أو الشقة أو الستور، وهذه الكميات عادة تكون amortized أو مستهلكة خلال term of the lease. Franchise and license هي the right granted by company or the government to deliver a product or service under a specific conditions. يعني هي الحق المعطى لشركة أو للgovernment لتوفير منتج أو خدمة تحت حالات معينة. أما التريد ماركس والتريد نيمز هي symbol شعار name اسم عبارة jingle identified with a company product أو service يمكن تعريفها مع شركة منتج أو خدمة.
Goodwill occurs when one company buys another company. تحصل الجودويل عندما تقوم شركة بشراء شركة أخرى. Only purchased goodwill is an intangible asset. فقط الشركة التي يتم شرائها تكون goodwill وتعتبر intangible asset. Goodwill is not amortized. الجودويل لا يتم استهلاكها. بل it is tested each year to determine if there has been any impairments in carrying value. بل يتم اختبارها كل سنة لتحديد إذا حصل أي تلف في القيمة التي تحملها. وبنهاية الشابتر في ratio total asset turnover، عملية قسمة مباشرة ما بين النت سيلز على الافريج total assets. والtotal asset turnover provides information about a company's efficiency in using its asset. يعطينا معلومات عن فعالية الشركة وكفاءتها في استخدام أصولها أو الأسيتس العائدة لها. وبذلك نكون خلصنا chapter 8 بحمد الله. إذا في أي سؤال اكتبوه بالكومنتس، سبسكرايب وشير ولايك وانضموا لجروب التليجرام، وأشوفكم على خير بالفيديو الجاي إن شاء الله.